حاجات من نون بقالي شهر ونص ومستنياها، قلت اجربها علشان اشوف الحاجات دي فعلا تستحق ان انا اجربها بعد كده تاني ولا لا. بصوا حاجات فعلا انا جبت منها تاني علشان قلت بقى بدل ما تغلى سعرها فاجيب منها تاني والحق نفسي، وحاجات تانية لو ادوني كتير، لو ادوني فلوس انا مش هجيبها تاني. فيلا بينا نشوف الحاجات دي مع بعضينا. نبدا بالحاجات الكويسه وبعد كده اوريكم الحاجات الوحشه اللي انا كنت بحب ان انا اجرب الحاجه دي بنفسي واشوفها فعلا هي زي ما الناس بتقول عليها ان هي كويسه ولا لا. فالحقيقه ان انا جربتها وطلعت بجد خطيره. الشان البادي ميلك ده بتاع شان ده تحفه بجد، بيخلي الجلد طري قوي وناعم، فهيكون كويس كمان مع الناس اللي هي بتعمل ليزر لازم ان هم يرطبوا جسمهم على طول، فده مرطب كويس قوي. وكمان لو بتعاني من مشكله جلد الوزه بجد هيكون حل كويس قوي. فانا جبت منه اكتر من علبه علشان عارفه ان هو الاسعار هتغلى، فقلت الحق نفسي. تاني حاجه انا عندي مشكله ان انا شفايفي بتبقى معظم الوقت مش مترطبه مع الصيف الشديد اللي هو الحر الزياده، وكمان مع الشتاء. جربت حاجات كتيره قوي، بصوا كانت حلوه بس ما كانتش حلوه قوي، زي بيزلاين اللي هو بالعسل، جربت لابيلو، جربت كيرامور، هي كويسه ولكن انا كانت شفايفي بعد ما بستخدمها يعني مثلا بتقعد مترطبه مثلا ساعه او اقل كمان، والاقي ان انا شفايفي رجعت تاني جافه، فما كانتش بتعمل حاجه اللي انا احس فيها بفرق. قعدت كده ادور على منتجات غريبه اجربها، لقيت انه في منتج محدش بيتكلم عنه خالص اسمه اللي هو الليب ماسك. بصوا انا كنت عمري ما اجرب في حياتي ليب ماسك ولا اصلا اعرف بالنسبه لي هو بيعمل ايه. يعني هو ده بصوا يعني بجد شكرا للشركه اللي عملت المنتج ده. هو صغير بس طبعا يعني ده قعد معايا شهر. بصوا انا بس يعني قبل ما انام بحطه، بصحى من النوم الاقي نفس الكميه على شفايفي بترطب وقت كبير قوي، بجد حلو قوي. ده هيكون بجد مناسب للناس كمان اللي هي بتاخد ادويه بتاعت الحبوب، بتعمل طبعا شويه جفاف في البشره والشفايف، فطبعا ده احسن حل للناس اللي هي بتاخد الادويه دي. ده هيقعد مثلا 4-5 شهور تاني، لان ده قعد معايا شهر وما خدتش منه غير حته صغيره قوي. تالت حاجه بصوا انا من الناس لو انا ما حطيتش ماسكارا على عيني بلاقي ان انا شكلي كاني نعسان بجد، مش عارفه ليه. طلعت ميبلين، طبعا ده معروف من زمان قوي ومنتج عامه يعني بقاله كتير قوي في السوق، حلو قوي انا بستخدمه كتير. كل ما بخلص واحده بجيب تاني لان هو ثباته كويس واللون بتاعه على العين انا بجد بيعجبني قوي، برشحه جامد. نيجي بقى لرابع حاجه واخر حاجه من المنتجات الكويسه اللي انا جبتها. بصوا بيدي كده لون بينك كده فظيع، يعني هعمل لكم فيديو تاني وانا بحط الحاجات دي قدامكم. انا اساسا اوريدي حاطه الحاجات دي. بصوا هي بتقعد وقت كويس. عايزه اوريكم اللون بتاعه من جوه شكله ازاي. يمكن الحاجه بتاعته اللي انا مش بحبها بيبقى بودر كده فبيقع على طول، بس هو اللون بتاعه بصراحه يعني رغم ان هو حركه الحاجه دي انا مش بحبها ان هو بيطير على طول كده، بصوا بيطير على طول، بس بجد هو يعني اللون بتاعه فعلا يستحق بجد ان هو يتجرب. بصوا لونه حلو قوي ولما بحطه بيثبت قوي يعني. بصوا يعني كانه لون باربي كده بالظبط، فتحفه. تعالوا بقى في الحاجات اللي انا جبتها من نون وما عجبتنيش وعمري ما هجرب التجربه دي تاني حتى لو ايه. الناس كلها بتقول ان ستارفل تحفه وخطير وانا جربته وما عملش اي ريحه. بصوا يا جماعه انا عمري ما جربت اي حاجه من المنتجات المصريه بتاعه الديودرنت وزيل عرق وعملت لي ريحه. بصوا بيقلب ريحه وحشه قوي. عمر ما في حاجه انا جربتها وعملت كده من المنتجات المصريه. انا كل الحاجات اللي انا بجربها مصري ويعني عاديين، يعني اللي هو مش وحشه، بس يمكن ناس جربته وعجبها، بس ستارفل بالنسبه لي لا طبعا عمري ما هجربها تاني. للتاني حاجه انا ما كنتش بصراحه يعني مش عايزه انها تطلع وحشه، شي جلام بتاعه الاي برو. لقيت ان انا عندي حساسيه من الماده اللي هم حاطينها، بس انا بالنسبه لي ما كانش احسن حاجه. ممكن طبعا ناس تجرب تكون جربت الحاجات دي وعجبها، بس انا بالنسبه لي
طبعا عمري ما هجرب ده تاني ولا اصلا هستعمل. استنوا الحاجات اللي انا جبتها لبس وحاجات كتيره قوي جبتها منه من الفتره اللي فاتت، خصوصا كمان في خصومات كتيره قوي الفتره دي بسبب بقى عيد، كل سنه وانتم طيبين، فالخصومات حلوه قوي هناك. فيلا بقى اشتروا حاجاتكم ومتعوا نفسكم. باي.